بسم الله الرحمن الرحيم. اذا كانت عندي هاد لاكتيفيتي هادي، اول حاجه بعدا خاصكم تعرفوا الفرق ما بين الاكتيفيتي و اكزيرسيس. ملي كنقول لكم اكتيفيتي يعني واحد لاكتيفيتي باش كان بوغ كونكلور اون نوفيل بروبريتي، و ليكزيرسيس هو كان نابليكي فيه دوك لي بروبريتي اللي استنتجتهم كنخدمهم مباشره. هنايا كونستروير ان باراليلوغرام ABCD tel que AC égale à B à BD. يعني هادو هما لي دوني اللي عندي في هاد لاكتيفيتي هادي. يعني tel que AC égale à BD، هاد AC BD غادي يكونو هما لي دياغونال. ديجا ان باراليلوغرام شنو كنعرف على لي دياغونال ديالو؟ سو كوب اون لور ميليو. ولكن هنا عندي واحد الشرط اخر اللي هما خصهم يكونو دو ميم لونغور. دونك جو في كومونسي بار لي دياغونال. دونك غادي نرسم دو دياغونال كي سو كوب اون لور ميليو، عندهم ميم لونغور. دونك هذا مثلا هو AC و لوطخ هو BD. دونك هادو هما لي دياغونال ديالي ACBD باش يكون عندي ان باراليلوغرام ABCD. شنو عندي هنايا؟ راه عندي هاد لي كوطي بربعة دو ميم لونغور باسكو الدياغونال سو كوب اون لور ميليو عندهم ميم لونغور. لا بروميير كيستيون، دوزيام، تروازيام كانت هي مونطري كو ABC ايغال à 90 degrés. يعني نبين بلي هاد لونغل ايتا لونغل دروا. البارح حنا درنا بحال هاد لاكتيفيتي ديال البارح، كنت قلت لكم ان كوادريلاتير. دابا بدينا اون بارطون دان باراليلوغرام. خصني نبين بلي هاد لونغل دروا. دونك غادي ندير هنا او. دونك الفو مونطري كو لونغل ABC est égal à 90 degrés. دونك قلت لكم عندي هاد لو تريونغل ايزوسيل. تريونغل ايزوسيل يعني هاد لونغل est égal à هاد لونغل. Le triangle OBC aussi isocèle, donc les angles de base sont isométriques. Donc il سمينا هذه A حتى هذه A، هذه B حتى هذه B. Et on sait que la somme des mesures des angles d'un triangle est égale à 180. donc هادشي اللي غادي نخدم هنا. A plus هاد لونغل اللي هي سميتها A plus هاد لونغل هادي اللي هي B اللي هي لونغل B. Il y a A plus B plus l'angle B est égal à 180. A plus A, il y a 2A. B plus B, il y a 2B est égal à 180. Je vais factoriser par 2. 2 facteurs de A plus B égale à 180. Et donc, A plus B égale à 180 sur 2, il y a 90 degrés. Donc l'angle ABC est un angle droit. Donc l'angle ABC est égal à 90 degrés. لحقاش A plus B اللي هي l'angle B. A plus B. شنو خدمت هنا؟ خدمت هاد لي دو تريونغل ايزوسيل. وهنايا شنو خدمت لو تريونغل ABC كامل اللي ديجا فيه هاد لي دو تريونغل ايزوسيل. يعني هادشي دون لو تريونغل ABC. déduire que ABCD est un rectangle. شنو شفنا البارح؟ البروبريتي اللي درناها البارح شنو هي؟ Si un parallélogramme a un angle droit, alors c'est un rectangle. شنو كان عندي؟ parallélogramme. شنو بينت بلي عنده un angle droit. donc on sait que si un parallélogramme
à un angle droit. Alors, c'est un parallélogramme. Et donc, on déduit que, donc on sait que si un parallélogramme a un angle droit, alors c'est un parallélogramme. Et donc, ABCD est un parallélogramme. Est un rectangle. Pardon. Est un rectangle. دابا غادي نجي للحاجة المهمة اللي هي conclure la propriété. Donc la propriété que je vais conclure هي يلا شنو هي؟ تابعوا هنايا لي دوني كانوا هما هادو لي دوني هما المعطيات اللي عندي وبينت بلي سي ان ريكتانغل. دونك شنو غادي نقول؟ سي ان باراليلوغرام assez diagonal de même longueur alors c'est un parallèle alors c'est un rectangle. Donc si un parallélogramme assez diagonal de même ديجا الباراليلوغرام راني نعرف بلي لي دياغونال ديالو سو كوب اون لوغ ميليو. يعني دابا شنو غادي نزيد غير دو ميم لونغور لحقاش ديجا دودون ديال هاد الباراليلوغرام. يعني ديجا ملي كنقول ان باراليلوغرام سي ديجا راني نعرف بلي سي دياغونال سو كوب اون لوغ ميليو. دابا شنو غادي نزيد سي دياغونال دو ميم لونغور alors c'est un rectangle. دونك هاد لا بروبريتي راه امبورطونت. دونك شفنا لا بروبريتي ديال البارح شنو كتقول لي؟ كتقول لي سي ان باراليلوغرام ان اونغل دروا الوغ سي ان ريكتانغل اللي ديجا خدمناها هنايا في هاد لاكتيفيتي ديجا نعرفوها الوغ خدمناها وبها استنتجت بلي سي ان باراليلوغرام اسي دياغونال دو ميم لونغور الوغ سي ان ريكتانغل. هاد لي بروبريتي سون تري امبورطونط باش كنبين بلي عندي ان ريكتانغل. اما كنبين بلي باراليلوغرام بلس ان اونغل دروا ولا ان باراليلوغرام بلس ان بلس لي دياغونال دو ميم لونغور. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا. يعني خاصكم ديروا الفرق ما بين اكتيفيتي و اكزيرسيس. دونك ان شاء الله تقراو ديروا هاد لاكتيفيتي تتابعوا الكوريجي ديالها تفهموها وغادي نعطيكم واحد التمرين باش نطبقوا هاد الشيء هذا.